خوتنا السلام عليكم، مرحبا بكم في شركة اوشي. رانا في محل تاع بوزرعه في simili cuir خوتي، هاني في بوزرعه تاع الانجليز. هذه خوتي les tailles تاعها من S double XL خوتي، مع les chemises تخرج قوة خوتي، من S double XL خوتي، فيها quatre modèles خوتي. الكاميرا يا اخي من S double XL خوتي، premier modèle هاي. عندنا خوتي ثاني فيها في ال col officier خوتي، هاي هذه في ال noir فيها deux modèles خوتي، فيها col officier وفيها في ال noir كيما انا لابسها انايا. هذا محل تاع بوزرعه خوتي، السلعة هذه راه في les 5 magasins تاعنا خاوتي. عندنا ثاني في ال marron تاعها خاوتي، عندنا في ال marron تاعها ثاني très très شابه، عندنا في ال marron تاعها خاوتي. هاي هذه هي ال noir تاعها très شابه، وعندنا في ال marron تاعها. وبالجمعه خوتي صباح تدخل تلينيك لاكوست ولو ثاني عندنا سلعه شابه، وبالجمعه promotion في حوانتنا كاع بين خمسة ثاني. هاي في ال marron تاعها خوتي، هاي فيها من S خوتي double XL. هاد ال marron فيها deux modèles خوتي، عندنا في ال marron اللي يجي ال col تاعها خوتي، يجي col تاعها خوتي طالع officier هاي ليك، وعندنا خوتي اللي يجي col تاعها يجي طالع شوية. هاي خوتي حاجة très شابه خوتي، هاي خوتي خفيفة ما تلبسها مع خدمة جوب، راه سومه تاعها شابه خوتي. خوتنا السلعة هذه راه في 5 magasins تاعنا. في الله، مرحبا بكم في شيخنا، السلام عليكم.